المحبوب قرار ألي هذا الحزن يوم أن يملا إن قلبي عندهم أقسم كلا ألي هذا الحزن يوم أن يملا إن قلبي عندهم أقسم كلا لشموعي في ربوعي والبقيع عن مسرات حياتي أتخلى فإذا ما نلت حقي فعلى كفكم من أنا حتى أعيش اليوم من موتكم اليدنيا وأرواحكم تطلم أبدأ العيش إذا أنفاسكم تحتكم أيصفو اليوم عيشي ويسود الأمن دربي وهل أمني إلا أنكم كنتم برعبي ألا يا شهدائي ما تنكرت لحبي فلو فلتك فلو فلتك على شعرها بفقد قربي ولو رش الثرى بدموع وبنحبي أيحلو لي مقامي وأراكم رهنة ولو رش الثرى بدموع وبنحبي أن يحلو لي مقام وأراكم رهن تربيني سكني روح النفوس وامسحي فوق الروس سكني روح النفوس وامسحي فوق الروس يا زهراء يا زهراء يا زهراء شيت حبي عند ذاك المدفن وغلا قلبي وفاضت سرر من شجني وترأت بين عيني يا ضحايا وطني رقرق الدم وعيوني تهاوى بدني لا تلمني لو قضيت عمر حسرة كلما أذكرهم أصبح جمرة لا تلمني لو قضيت عمر حسرة كلما أذكرهم أصبح جمرة فأطيعي يا دموعي يا ضلوعي فبكاء العمر في المحبوب قطرة ألي هذا الحزن يوم أن يملا إن قلبي عنده أقسم كلا ألي هذا الحزن يوم أن يملا إن قلبي عنده أقسم كلا لشموعي في ربوعي بقيعي عن مسرات حياتي أتخلى فإذا ما نلت حقي فعلى كفكم من أنا حتى أعيش اليوم من موتكم ألي الدنيا وأرواحكم تصطلم أبدأ العيش إذا أنفاسكم تختتم أن يصفو اليوم عيشي ويسود الأمن دربي وهل أمني إلا أنكم كنتم برعبي ألا يا شهدائي ما تنكرت لحبي فلو فلت كالا شعرها بالفقد قربي ولو رش الثراكم بدموع وبنحبي
يحلو لي مقام وأراكم رهن تربي ولو رش الثراب بدموع وبنحب أي يحلو لي مقام وأراكم رهن تربي سكري الشيخ عبد الهادي الجمري يطلب منكم دعاءكم لأنه إن شاء الله مكلف قليلا. بكل هدوء رحم الله عليكم جميعا حتى لا نتعلم.